خيو سور الصين العظيم وين موجود؟ بالصين. أكيد. يعني جنب حمص. صحيح والله صحيح. وزرعة الحلزون، الحمد لله رب العالمين. كمل كمل. والذي سيتم داخل تركيا بعد أيام قليلة بإذن الله. بعد 3 أيام. الله يجزيكم الخير. مبارك إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. هذا الري، هذا رقيق، هذا أكبر ظرف. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. هش شو ما نبلش له؟ أنا بس بدي أفهم شغلي، إنه في الليل عم نلبس جاكيت وفي النهار طالع روحنا من الشوب. عفرين نار. إيه. حالتنا اليوم من عفرين، خليكم معنا. إن شاء الله تعالى. يلا. يلا. وين البيت، فوق ولا هون؟ يلا. فوق. لك واحد بيلبس أسود بالصيف. لك لابس عطاف القميص، أنت لابس تنتين؟ بسلم عليك أحمد الحسين. يلا. السلام عليكم. السلام عليكم، كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. معنا كاميرا خدمة طريق. تفضل. إيه عندك سيارة؟ 100,000 سلامة. الله يبارك فيك. يلا بسم الله. معنا كاميرا، اسمحنا نفوت؟ تفضلوا. يلا. تشرف ممدوح حفارة. السلام عليكم. يلا تفضل. مرحبا، كيفك؟ ايوه. هاي لا تسمع هيك، عليها العافية إن شاء الله، الله يشفيها. تعال نشوف يلا. تعي تعي سلمي علينا، تعي تعي تعي. سلامتها إن شاء الله. خلينا من هون، ايش رايك ابو اكرم من هون؟ ايه يلا. اجى الدكتور ياسين. إذا شايف الفيديو. دكتور دكتور تعال. إذا شايف الفيديو معناته تبهدلنا. لا ما هو شايفه. شايف الإعلان الترويجي. ها؟ ما له علاقة. أهلا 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 أهلا، تعال شوف، تعي تعي تعي. اسمي محمد عبارة، من حمص بالوعر، مهجرين من شي 6 سنين تهجرنا لهون. 100 أهلا وسهلا. على راسي والله، الله يخليك. أنت وكل أهل حمص على راسي. حياك الله، على راسي والله. انتوا هاي السنة كان عندكم عيدين. اي والله. إيه إن شاء الله كل عام وأنتم بخير. عيدتوا معنا. في عندك أعز من حمص؟ ما في أعز من حمص، ما هيك؟ لا والله. يلا الله يجمعنا فيكم في حمص إن شاء الله العيد الجاي. آمين آمين يا رب. أكبر حلم عندك إيش هو؟ والله يعني نرجع لحمص والله ورب العالمين يشافي لها البنت. أين هو أكثر؟ بنت. بنت أكثر. إيه. الإنسان بيحب حمص مثلا كابن حمص، بس بيحب لسه بنته أكثر. اي والله. لأنه هذا الجيل بيرجع حمص. اي والله. الله يشفيها ويعافيها. آمين يا رب. اسمها ريتال، ريتال ما شاء الله. عمرها 3 سنين. والله الله بعث لها الاسم، ما على اسم حدا. ما شاء الله. لا ما في حدا. من هون لهون. الجامعة، أيام الجامعة ما عندنا شغلات. اي والله عمرها 3 سنين. نحن عم نحاول نرقد انه بركي بنقدر نعمل لها. ليش ما عملت لها؟ والله هي غالي، مكلفة. انا كحسابي مكلفة، وبعدين ما في غير تركيا، وتركيا شفت انت المعاملات صعبة. قديش قالت تكلف؟ 15000 دولار. قالوا لي 15000. انت هون ساكن في الايجار؟ ما وضعنا وضع كل الناس هون، يعني ما بس وضعي انا، وضع كل الناس يعني المهجرين. والله ما بس هي، يعني كل الاطفال، يعني السمع شيء اساسي يعني بالحياه، التواصل. يعني نحن البشر يعني اذا ما تواصلنا مع بعض عايش من عزله مع حالها، تلاقيها بتقعد لحالها، ما بتلعب مع اخواتها، ما بتلعب لهلا ما توالف علي، ما بتوالف غير على امها. ليك شايف بتقعد ما بتهدى. يعني لهلا انا بتمنى ان تبوسني، تضمني، تحضني، ما في هذا التواصل، هذا ما في. بس مع هذا بتحضنه، مع هذا بس. يعني انت محرومه بحضنك؟ اي والله. الله يحفظها. بدنا البنت، يعني بتعرف انت الواحد مثل ما بيقولوا لو صبي نص مصيبه يعني، بس انه بنت وهيك وضعها صعبه. ما شاء الله عنا حلو كثير، الله يحفظها. بتعرف انت الاب بحس كثير بالوجع يعني على اولاده، يعني لو كانت فيني ولا بالبنت. اي والله صعبة، وانت بتعرف، انت شايف كثير وبتعرف، والحمد لله. ان شاء الله فيني، لا فيك ولا فيها ان شاء الله. لا ان شاء الله. الله يشفيها. الله يسلمك يا رب. يعني اكثر كلمه هلا بتتمناها انت بابا؟ بابا. اي والله، اي والله بابا. اي والله. طيب، فحبينا انه يكون شبه انه عيد، نكمل عيدنا عندكم. وين ما كانت الحالة عم نحاول نتحرك الحالات كلياتها، منه بنعيد ومنه بنعمل مسابقة ومنه بنحاول نوصل صوتها الصغيرين. من خلالهم عسى الله سبحانه وتعالى يكتب لها نصيب. الله يكرمنا ونسمع صوتها. آمين. الله يكرمنا ان شاء الله. عليا ضحكة بتجنن، لما بتضحك تقعد مع حالها بتضحك، عليا ضحكة بتجنن، بس هيك لحالها بتلاقيها سارحة بعالم لحالها، بتقعد تضحك لحالها، بتغشى الضحك. بس شو عم يصير معها، شو عم يدور براسها ما بتفهم، ما بتفهم. ونحن حابين انه نكون جزء بحياتها وتكون جزء من حياتنا، يعني تشاركنا افكارها مثل هالولاد هذول. خلينا ندعي يا رب. انت عندك شك انه ان شاء الله سبحانه وتعالى ما يجي نصيبها ان شاء الله في عملية؟ لا، لا، املي بالله كبير انا. الله يرزقك تعملها عملية. رب العالمين ما ببعث الا الخير. ان كان في عملية وان ما كان في عملية هو بده يختار لها الخير. صحيح. لك ولا الدين. خس خس يا ابو السعد، خس هون اخوك. عندنا مسوق ما ظرف. إيه، ما في مشكلة. ايش رايك؟ ما في مشكلة. شكرا. سؤال من عندك. خيو، اول شيء من حمص هن اصلا عندهم العيد عيدين، فلذلك لازم يكون ظرفين. كل واحد حمص. وثانيا ممدوح ابن عمه، يعني كمان صاحبي. ونحن اصحابه ونحن كلياتنا اهل. الله يكرمك. انا يشهد الله وقت وصلنا لهون فالاخ قام قال لي انه الاخ من طفلي اسمه يعني من بيت عبارة، فقلت له من حمص يعني، قام قال لي، قلت له بعرف شبيكي صاحبي اسمه ممدوح. طيب عندي ظرفي انا في العودي رقيق وهو ظرفة سميك. يعني نعطيك عليه. اي انا بدك انت على كيفك. فهلا انت باذن الله بدنا ننوي على الظرفين، في مين بتبلش، في السميك ولا في الرقيق؟ بدك اياه فسميك خلص من عندي. بده لانه قال بدي بدي علي. توكل على الله. انا الله يساعد. طيب شو معلوماتك الدينية؟ الحمد لله ماشي الحال. الحمد لله رب العالمين. منيحة يعني بدها صعب بحس ما يصير لك. ذكر في القرآن الكريم، ذكر في آية واحدة 3 مرات. أشهر. ناقد صالح؟ لا. الكلب، البقرة؟ لا. في آية مو بسورة، بآية واحدة. بآية خيارات. في كثير حيوانات انت بدك تذكر لي. هلا بدي اقول لك مثلا البقرة، الا الهدهد، الا النمل. هدهد. الهدهد ذكر مرة واحدة. النمل. النمل. يا زلمة فتح انت بآية واحدة. بآية واحدة؟ لا يا اخي حمص ما بيخاف عليها. ما بيخاف عليها، بس شيء زلمة شرعي، بس سوي سوي هيك رقمة العيش. طيب هي بدي هلا بسألك سؤال ثاني، لكن المعلومة هو النمل. النمل. تمام؟ انت اعطيه خيارات. فلما جاءوا على وادي النمل قالت نملة يا ايها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم جنود سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فهي ذكرت 3 مرات في اي واحد النمل. إيه. طيب سؤال ثاني. السورة في القرآن الكريم فيها سجدتان. خاطر على بالي. هل هي سورة الفاتحة أم البقرة أم الحج؟ الحج. لا غششك شيء؟ لا ما غششك؟ لا ما غششك. أكيد ما غششك؟ لا هو عم يحكوا مع بعضهم، أنا شو لي علاقة. طيب يلا مبارك إن شاء الله. طيب هي من عندنا مبارك إن شاء الله. فحصوا. عم يمد ايده. مبارك ان شاء الله، كل عام وانت بخير. اي ان شاء الله تعالى. لا مشان ما حدا يفهمنا خطا، نحن احيانا بتخربط ظرف وظرف، بس متاكد يعني. طيب تفضل. طيب انا ظرفي رقيق الله يساعد. سؤالي درويش. طيب. خيو سور الصين العظيم وين موجود؟ بالصين. اكيد. يعني جنب حمص. صحيح والله صحيح. بس كل مين بيسال عقد ظرفة. ما هو ظرف سميك، فالسؤال شوي صعب. تفضل عمي. ان شاء الله تعالى. ان شاء الله والحمد لله على كل حال، والله ان شاء الله هيك يشفي لك الطفل يعافيه، ان شاء الله يكون ونتمنى ان شاء الله صوتكم يعني، ونتمنى ان شاء الله يكون لهالطفله ولكل طفل ما داهمون الوقت يكون لهم نصيب. تتسلط الضوء عليهم. نحن صراع مع الوقت، صراع مع الوقت، يعني العمر بس انمرق مشكلة ما تستفيد. يعني في اطفال كثير فوق السن ال4 سنين وال5 سنين بدك كمان اهاليهم قلبهم بيوجعون عليهم، بس انه بصير يسمع بس ما في نطق. طيب لاحظت انا في خسار غطينا حالتين بس، يعني خلال هالفترة لاحظت الحالتين، وانتم رقم 3 فورا بيقول ما هو بس ابني وند الناس، دليل على انه الالم فيها جدا صعب، لذلك انت ما عم تتمناه لغيرك، يعني عم تذكر غيرك قبل. والله يا ريت كل الناس ينعمل العمليات، وانا مثل ما قلت لك الله بيختار الخير ان كان، بس حتى لما بنطلع مشوار تلاقيها بتتركنا بتمشي. طيب هلا نحن في عندنا مشوار كثير، يعني هيك ترفيه كثير كويس للاطفال، تمام؟ فبدنا موافقتك عليه ناخذ ان شاء الله رب العالمين. ان شاء الله. وين؟ بدنا موافقتك في الظرف. شوفوا خطة المشوار مكتوبة في الظرف. وين واحد؟ هاد هاد ايه؟ ظرف رقيق. رقيق الدروشان. بس اقرأ بصوت عالي مشان ناخذ موافقتك. اقرأ. يسر منظمة الأمين للمساندة الإنسانية أن تهنئكم بقبول ابنتكم ريتال عبارة في برنامج التأهيل السمعي وزراعة الحلزون. الحمد لله رب العالمين. كميل كميل. والذي سيتم داخل تركيا بعد أيام قليلة بإذن الله. بعد 3 أيام. الله يجزيكم الخير. مبارك إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. هذا الرأي. هذا رقيق. هذا أكبر ظرف. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الله يجزيكم الخير. الله يجزيكم الخير يا رب. طلع فيها وأنت مطمنة عليها. الحمد لله رب العالمين. مبارك. ظرفي الله يسعدنا. دروشة. شو الرحلة هاي؟ حلوة الرحلة. حلوة الرحلة؟ اي والله. طبعا طبعا. لا. والعيدية. هاي العيدية. شو بدك، انا جاهز. لا هاي هي العيدية يعني ان شاء الله الله يشفيها ويعافيها. امين امين يا رب. طيب انت تاخذ هالميكروفون. بدون ما تريد. تاخذ هالرسالة وبدنا نسمع موافقة الأمن كمان. خليها تقراها هيك مفاجأة بس لا، بس خليها تقراها قراءة. هون هي ما تبين علينا. تتلبك اذا قراءة ما تبين، بس بين بس. انت اقرأ. ما تبين هي. هون هون ما تبين كثير لأنه ما بياخذ معك مجال. تعال يا خير قري قري هاي. قري على صوتك. على صوتك. على صوتك. على صوتك. الحمد لله. الحمد لله. ما في حكي. تبكي معك صورة. سمعتنا؟ سمعت. دريت؟ لا دريت، قريت اسم البنت. والله؟ قريت اسم البنت. هي تبكي، انت ليش تبكي؟ يا اخي صرنا زمان عم نستنى هالخبر. صرنا زمان، يعني انا بقول لك انه اكبر هم عندي هي البنت. يعني كل شيء سهل، كل شيء سهل قدام انه انت ما دايم لاولادك وما بتعرف انه شو بده يصير فيهم بعدين. طول العمر ان شاء الله. الله يسلمك، بس هذا واقع، يعني هذا واقع سنة الحياة. وهي يعني بنت صعبة عليها، وانتم فهمانين اللي بدي بحكي. أكيد. الحمد ان شاء الله هيك بتشوفها احلى صبيه وعم تسمع مثل كل هالاطفال دكتور ما شفت وبتكبر. وسامحنا خيو. مسامحين ولو انتم سامحونا. وهلا بقى بنشرب قهوه. يا رب. السلام عليكم. نعمل.